حرية سبورت. حرية سبورت. مرحبا بكم، مرحبا بكل مستمعينا اللي اختاروا 100.3 باش يتابعوا معنا اليوم حلقة جديدة من حرية سبورت. اليوم باش نحكيو على الملعب التونسي اللي يعتبر من الأندية العريقة في تاريخ كرة القدم التونسية، وإن كانت خزينة النادي شحيحة من حيث الألقاب إلا أن النادي هذا أنجب عديد الأبطال أمثال نور الدين ديوة ومحسن جندوبي أحمد المغيربي وغيرهم ضمن الجيل القديم. أما في الجيل الجديد فيوسف المساكني وأسامة السلامي أفضل مثال على عراقة المدرسة هذه في التكوين. لكن للأسف عاشت العائلة الموسعة للنادي في الفترة الأخيرة جدل كبير أثارته الجلسة الانتخابية نهار 10 ديسمبر الجاري، خصوصا وأنها عقدت في الشارع في سابقة تاريخية. نتائج الانتخابات هذه فازت بها قائمة أنور الحداد اللي شكك فيها أنيس بن نيم كاتب عام الجمعية، واعتبرها مهزلة بعد ما تم عقدها في الشارع وأمام بهو ودار الشباب لتكون نقطة العودة للصراع بين كمال السنوسي وأنور الحداد. وكان رئيس هيئة الانتخابات النادي عبد اللطيف مقطوف قد اتهم بعض الأطراف للاستحواذ على تسيير الجمعية، مشير أنه رغم توجيه تهديدات بمنع الجلسة العامة تم إجراءها وانعقادها كما يمليها نصها القانوني، نافيا دخوله في نزاع مع الكاتب العام لفريق ملعب التونسي أنيس بن ميم. وبعدها خرج هذا الأخير بتصريح أنه تم التوصل لحل بين الهيئة الحالية للفريق والهيئة المستقلة للانتخابات من خلال تنظيم انتخابات جديدة دون ترشح الهيئة الحالية. وأضاف أنه أعضاء الهيئة المديرة الحالية برئاسة كمال السنوسي مولوا الملعب التونسي بأموالهم الخاصة مش من أجل السلطة بل من أجل الحفاظ على اسم النادي. لكن البارح وفي برنامج تلفزي رجعنا لنقطة البداية بعد ما شاهدنا مشادات كلامية بين كمال السنوسي وأنور الحداد وتمسك كل طرف فيهم برئاسته للنادي. احنا اليوم حبينا كل الأطراف تكون حاضرة معنا، فكانت الدعوة موجهة للطرفين، لكن حضر معنا فقط الكاتب العام والناطق الرسمي باسم أنور الحداد آية الله حليم. مرحبا بك. مرحبا بك جميع المستمعين. وكذلك كنا وجهنا الدعوة للطرف الآخر لكن تعذر عليه الحضور أنيس بن ميم، رغم أنه أكد لنا أنه باش يحرص على قدوم كمال السنوسي معنا، لكن لا حضر لهذا ولا ذاك. على كل نرجو أنهم إذا كان يسمعوا فينا ينجموا حتى يدخلوا عبر الهاتف. على كل احنا ما حبيناش طرف واحد يكون حاضر في حلقتنا لليوم، هذاك علاش باش يتدخل معنا إن شاء الله بعد شوية مسؤول سابق بالملعب التونسي وطرف من هيئة أحباء النادي. نرحب كذلك بسي نجيب حامد نوتر كرونيكور. مرحبا بك. بك مروه، نرحبوا بالساده المستمعين وبطبيعه الحال ضيفنا الكريم آية الله حليم. بون نبداو معك سي آية الله. كان نحكيو على الجلسة الانتخابية اللي صارت، هل يعقل انه تصير جلسة انتخابية بالشارع تحت أضواء السيارات وبدون حضور ممثلي وزارة الشباب والرياضة والجامعة وكذلك يعني بدون حضور الهيئة الحالية؟ هل يعقل أنه يصير هذا بفريق بحجم الملعب التونسي؟ قبل كل شيء لابد من الإشارة في هذا الصدد إلى نقطة هامة وهي نقطة قانونية. اليوم نتحدث على جلسة عامة صارت في الشارع وجلسة عامة بدون حضور مندوب الجهوي للشباب والرياضة وبدون حضور سلطة الإشراف. ما نجموش نغيبوا التنقيح اللي وقع بمقتضى قانون عدد 66 لسنة 2011 واللي تنقح بمقتضاه قانون الأساسي لجمعية الملعب التونسي وكل الجمعيات في واقع الأمر. الجمعيات بمقتضى هذا القانون أصبحت لها استقلالية تامة في إجراء العملية الانتخابية من خلال تنصيب هيئة أو لجنة مستقلة تشرف على العملية الانتخابية يقع تعيينها من طرف الجمعية، وهي التي تعهد لها كل هذه العملية من قبول ملفات وفرز أصوات وحسن سير الإجراءات. الملعب التونسي في الواقع لابد من الإشارة إلى مسلسل العملية الانتخابية اللي بدأ منذ جوان الفارت واللي كنا ننتظره في جلسة عامة، إلا أنه أوسدت الأبواب المقر أمامنا. في الواقع لم نلجأ إلى إجراء معاينة قانونية عن طريق عدل التنفيذ، وكنا نعول على تفهم المسيرين والهيئة المتخلية. ثم في مناسبة ثانية ضرب موعد ثاني للجلسة العامة الانتخابية،
وقدمنا مطلب ترشح مستوفي لكل الشروط والشكليات، خاصة أنه هذا المطلب كان المطلب الوحيد لرئاسة جمعية الملعب التونسي. وكانت دائما تصريحات الهيئة المتخلية كانت في اتجاه واحد: لن نتقدم لرئاسة جمعية الملعب التونسي. وتلبية منا لنداء الواجب لمينا كل الأطراف في قائمة واحدة، وكنا نهدف في الواقع، وكان الهدف متاعنا الأساسي هو إنقاذ الملعب التونسي من الوضعية اللي يمر بها. لكن فوجئنا بتعيين لجنة لا نعتبرها مستقلة، بدليل أنه أحد أعضائها اليوم موجود ككاتب عام في قائمة السيد كمال السنوسي، ووقع إسقاط القائمة متاعنا رغم توفر النصاب القانوني بدون موجب حق أو بدون وجه حق عفوا. وبالرغم من ذلك أذعنا إلى قرار هذه اللجنة، ونعاود نقول الغير مستقل. ثم في مرحلة أخيرة جاءت الانتخابات هذه، وجاءت بلجنة مستقلة بإشراف وبدعوة صلحية من سيد والي تونس، وكان حاضر وقتها سيد المعتمد الأول وممثل عن وزارة الشباب والرياضة المندوب. وديما نذكر راهو الحضور سلطة الإشراف راهو حضور من أجل صلح وإيجاد توافق في الجمعية، ما هو شرط صحة للانتخابات من عدمها. واتفقنا بحضور السيد كمال السنوسي والسيد أنور حداد وحضوري شخصيا على شخصية مستقلة تتمثل في السيد عبد اللطيف مقطوف. تولى السيد عبد المقطوف يوم 6 ديسمبر الفارط قبول الترشحات من كتابة جمعية الملعب التونسي، وبإذن من الكاتب العام لجمعية الملعب التونسي السيد الأستاذ أنيس بن ميم. ثم صدر بلاغ بجريدة يومية بمناسبة مقابلة الملعب التونسي ضد جرومبيلي الرياضية، وقع فيه تسمية أعضاء هذه اللجنة. احنا نقولوا من الناحية القانونية باش نبسطوا الأمور على السادة المستمعين، أنه من يوم تلقي اللجنة المستقلة لهذه الملفات تعهد كل العملية الانتخابية إلى هذه اللجنة، وهي الوحيدة المخولة قانونا لإصدار البلاغات والإعلانات المتعلقة بها. إلا أننا فوجئنا بتدخل الهيئة المتخلية التي أصبحت طرفا في العملية الانتخابية في الإجراءات وسير العملية ككل. هوني نحمد ربي اللي جاتنا لجنة مستقلة، كان هنالك انضباط من رئيس اللجنة اللي رفض كل تدخل من الهيئة المتخلية، وسير العملية الانتخابية حسب البلاغات، أقول جيدا حسب البلاغات التي أصدرتها الهيئة المتخلية، لأنه لم يتدخل في مسائل موضوعية تهم القوائم، بل احترم فقط الشكليات والبلاغات التي أصدرتها تلك الهيئة. القانون واضح، إذا أردت أن تطعن في استقلالية هذه اللجنة فهنالك إجراءات وطرق قانونية للطعن. اعتمدت الهيئة ربما المتخلية رات أنها بإمكانها إفساد هذه العملية بالتدخل مباشرة في صلاحيات اللجنة المستقلة. لكن أنيس بن ميم كان اتهم سي عبد اللطيف أنه ماهوش محايد، أنه منحاز لمصالحكم، كما أنكم يعني ما قدمتوش التقريرين الأدبي والمالي خلال الجلسة. باش تصحيح صغير، أنت مش احنا اللي ما قدمناش التقرير المالي، التقرير المالي والأدبي لم تقدمه الهيئة المتخلية. نبدأ بالثانية ثم نرجع لك الأولى. أنا باش نذكركم قاعدة قانونية وما غير كما قلت لك منعقد على المستمعين. هنالك مبدأ قانوني يقول أنه من سعى في نقض ما تم من جهته فسعيه مردود عليه. بسط أي أنه لا يمكن لأحد أن يستفيد بخطئه. التقرير المالي يجب أن يكون قد وقع إعداده قبل البلاغ يتعلق بالجلسة العامة الانتخابية. انتم هما جمدوا ديجا. باش نقول لك مش هما، هذا هو باش نجيك باش نبدا تسلسل في الأفكار والناس تفهمنا بالضبط فاش قاعدين نتكلموا. راهو بالنسبة للتقرير المالي يعد مراقب الحسابات بعد التثبت في الموازنة، وهو التزام محمول على الهيئة المتخلية لأنه سيضمن شفافية المحاسبة أمام المنخرطين. بالتالي لا يمكن التعلل بعدم تقديم الموازنة أو تقديم التقرير المالي بكونه سيبطل الجلسة العامة، إذ أنه لا يمكن أن يشكل التقرير المالي أو غياب التقرير المالي سببا من أسباب إبطال أعمال الجلسة العامة الانتخابية، بدليل أن هنالك عديد الجلسات العامة التي وقع تأجيل النظر فيها في التقرير المالي. يعني هذه التعلة هي تعلة واهية لا يمكن الأخذ بها. أما بالنسبة لما يتعلق قلت لي في سيد قلت أنيس بن ميم ماذا كذب ذكرني بالأولى، قال اللي سي عبد اللطيف مش محايد. انا باش نذكركم هوني راهو فما من الطرائف. راهو انا كما قلت لكم اللجنه السابقه كان احد اعضائها تو هو موجود في القائمه نتاع سي كمال السنوسي ولم نناقش المساله. سي عبد اللطيف مقطوف، انا لن ادافع عنه فليدافع عن نفسه، لكن كانت هنالك هينه قانونيه موجوده في ملف السيد كمال السنوسي. كان هنالك
وكيل لاعبين موجود في القائمه نتاعو. الفصل 6 من قانون الفيفا المتعلق بوكيل اللاعبين يمنع منعا باتا بان يتمتع وكيل اللاعبين بصفتين، اي صفته كوكيل لاعبين وصفته كعضو في جمعيه. لذلك هنالك فما لو بوت لوكراتيف، هنالك معيار الربح في العمليه، فتمنع الفيفا منعا باتا جمع بين الصفتين. فاذا اختار احد الصفتين فانه يحمل على ان يتنازل عن الاخرى. في الواقع احنا قدمنا الطعن هذايا بصفه يعني فيربال، معناتها كلمنا رئيس اللجنه، الا انه راى انه هذه المساله يمكن ان تعالج لاحقا من طرف المعني بالامر، ورشح القائمتين لصحة القائمتين والمرور مباشرة إلى الصندوق، ولم نناقش هذه المسألة. بالنسبة للحديث أنا كثر على مسألة استقلالية هذه اللجنة. في الواقع هذه اللجنة لم تخوض في مسائل جوهرية، لم تخوض في مسائل موضوعية تتعلق بالقوائم، هي فقط احترمت البلاغات التي أصدرتها الهيئة المديرة الحالية. راهو المسألة فيها مغالطة كبيرة ياسر. السيد الهيئة المديرة المتخلية أصدرت بلاغ قالت يوم الجلسة العامة سيكون نهار 10 ديسمبر بقاعة نادار، ويوم آخر أجل لقبول الترشحات. يوم 6 عندما تتولى اللجنة المستقلة للانتخابات التعهد بالملفات، لا دخل لا لقائمة سيد أنور حداد ولا لقائمة سيد كمال السنوسي في سير العملية الانتخابية. اللي وقع أنه في نفس هذا البلاغ تقول الهيئة المديرة المتخلية أنه الانخراطات سيقع إنهاء بيعها يوم السبت على ساعة منتصف النهار، وهوني ويكون البيع شخصي وبالاستظهار بطاقة التعريف الوطنية. وهوني قمنا بمعاينة عن طريق عدل التنفيذ لمعاينة بيع الانخراطات إلى ساعة منتصف النهار. مع منتصف النهار ها وين يظهر الإشكال؟ هو راهو ما خاضش في مسألة جوهرية أو موضوعية سي عبد اللطيف مقطوف. مع منتصف النهار جاء رئيس اللجنة باش ياخذ القائمة الاسمية والقائمة عدد المنخرطين الذين سيشاركون في الجلسة العامة الانتخابية، إلا أنه وبصفة أحادية بادر الكاتب العام جمعية الملعب التونسي الأستاذ أنيس بن ميم بإصدار بلاغ يمدد فيه في بيع الانخراطات. احنا ما وافقناش، لأنه العملية الانتخابية فيها 3 أطراف، الهيئتين المترشحتين، الهيئة المتخلية وهيئة السيد أنور حداد واللجنة المستقلة للانتخابات. فرفضنا نحن ذلك رفضا كليا، واعتبرنا أنه أجل 10 أيام كان كافي لكل أحباء الملعب التونسي لاقتناء هذه الانخراطات. ومن هون يبدا الإشكال مع الأستاذ أنيس بن ميم اللي مرضاش بقواعد اللعبة، قال لا وسأتدخل وسألغي. لا يمكن لك أن تلغي قانونا ما وقع الاتفاق عليه. معناتها سامحوني في العبارة، كان نهز كورتي ونروح نلعب معاك ماتش نتمركي لي بونت ونهز كورتي ونروح، هذه هي. لا احنا فرحنا وقت اللي جات هيئة مستقلة، احنا كان الهدف نتاعنا منذ البداية اعطينا نوصلوا للصندوق، نتاع الانتخاب، لأنه في الواقع كل جمهور الملعب التونسي، وراني حبيت تكون العملية وفاقية، كل جمهور الملعب التونسي ماهوش راضي على وضعية الفريق نتاعو، مش في كرة القدم. الملعب التونسي في مرتبة الآخر مش في كرة القدم، في كرة السلة، في كرة اليد، في أصناف الشبان. راهو المسألة مش مسألة أنت تشد ولا أنا نشد. أنا اقترحت شخصيا على سيد كمال السنوسي أن نعملوا قائمة واحدة، لكن نرفض واحترم الرفض نتاعو. لكن اليوم ما تنجمش تمنعني في حقي الشرعي والقانوني اني اتقدم لرئاسه الملعب التونسي بهيئه راها تعطي نفس جديد، فيها وجوه جديده، فيها ناس جدد. هذا هو. واضح على كل. احنا يظهر لي معنا تليفون توا. قولوا الو. وي الو. وي عسلامة. وي عسلامة. معنا سي الاسعد المغيبي. مرحبا بك. بون سي الاسعد خلينا نقدموه، هو مسؤول سابق بالملعب التونسي. لو كان تعطينا رأيك في اللي قاعد يصير حاليا بالملعب التونسي. والله وما بداو ساعة، مرحبا بكم، مرحبا بالاستاذ، مرحبا بكل مستمعي حرية FM. شو نقول لك، الهيئة هذه أنا كنت معها في العام الأولاني، كنت ممبر فيها، وأنا أول ما استقال منها. أول ما استقلت منها دونك ما ساعدنيش الخدمة معاهم. برشا حاجات ما تولمنيش، قدام 30 سنه في التسيير، وناس معناتها دخلت معاهم على اساس انا عندي الخبره. يا اخي مالوريزمون جيت نشوف نقل الخبره ما تولمهمش برشا ما ساعدنيش، خرجت على روحي ديميسيونيت، هبطوا في جرتي 4 ولا 5 قدموا استقالتهم. اللي نسمع فيه ساعه لساعه شحالنا في الحديث، انا في مسؤوليتي، انا من عمري نحكي بروحي، اللي نسمع فيه البارح ساعات يقول لك الهيئه احنا بربي الهيئه شكون فيها الهيئه؟ انا ما لقيتش شكون يجاوب الانسان ذا سي كمال السنوسي اللي نحترموه، انا احترمه كشخص،
اما كمسؤول راني الله غالب هكاك نتكلم مع مسؤولين. عندك مسؤوليه، عندك كسوه نتاع مسؤوليه ولا ما تكونش؟ عندك كسوه نتاع مسؤول تكون مسؤول ولا ما تكونش؟ اذا كان كسوه مازلت ما لقيتوهاش تاع مسؤوليه برا لوجوا عليها وين يبيعوها الكسوه؟ تكون مسؤول ولا ما تكون؟ بربي البارح انا في التلفزيون نسمع يقول انا الهيئه موجوده، بربي شكون الهيئه اللي موجوده؟ اعطيني الهيئه هذه. فما الناس ما تعرفش حاجات حقائق ما تعرفهاش. راني انا شوف كي جاي نحدث المره الاخرى في التلفزه ولا وين قنوات قلت لهم راني انا من لوجه على الاشخاص. لاني مع كمال السوسي، لاني مع انور حداد، انا مع الملعب التونسي وخدمت مع الناس برشا ورؤساء خدمت الملعب التونسي. اما عيب اللي راه فيه وصلته الملعب التونسي تو راهو من العار اللي ريتو تو استاد وين وصلته، من العار دي بيها من العار كيفاش وصلته لتوا. وانا نحكي واحنا توا والله اعلم احنا توا انا قلبي ومخي في باردوش قاعد ساير توا ساعه في كومبلكس، ناس موجوده وناس داخله وحلين بيروات وحلين كومبلكس والله اعلم شو يصير ونعرف شنو راهو خلفياتها نعرف فما راهو. انا عيب اللي قاعد راه فيه هذا. كإنسان يقول الهيئه موجوده، شنو الهيئه موجوده يا كمال؟ شكون الهيئه الموجوده عندك انت؟ 8 خرجوا من الهيئه، 8 خرجوا. خرجت عبد الله، نوف الحجاج، فوزي الثاني، صالح مديوني، اسمه جلال الشعبان، خرجوا كنا عادل الشامخ، الهاشم بالخضر، 8 خرجوا. شكون الهيئه اللي عندك انت؟ شكون الهيئه؟ ما فما حد. غريبه راهو كيفاش يقولوا بيتكلموا في الافلام كل شكون موجوده هي. 3 من الناس يتلاقوا بالستونيزيان يجيريوها، 3 من الناس يجيريو بالستونيزيان. ملعب التونسي ما ادراك ملعب التونسي يجيروا فيها 3 من الناس ماهيش موجوده. في المرسى قالوا انا في التونسيه نسجل وفي المرسى ماشي ميكان فما حتى واحد. انا مشيت مشيت بعد قداش عام واش كلمت في المبدا قلت شكون حذاك في التمرين قال لي فما حد. قلت له هاني جاي نكلم صابر الغول وسد عبد الحميد هرقات وسديتهم الكل باش تكركت الناس. جمعه هذيك جمعه تطوال ربحنا، والجمعه اللي بعد زاد كيف قبل بنهار عم مسك رمبالي حتى واحد من قال بربي فماش استدعاء ونهزوكم مسك رمبالي مرحبا بكم. لكن نلقى ناس اخرين مشات انا لازم نمشي هذا بقرمبالي بقرمباليه بلا لازم ندخل. عيب اللي قادره فيه يا ولدي. والله ما نعرف انا القانون، انا ما فهمتش، انا نحب نعرف انا القانون الاستاذ. شنو رايك سي لسعد؟ شنو رايك بترشح قائمه سي انور الحداد؟ انا ما يهمني، انا اللي قلته راه نحب نقول ونعاود. انا الجمعيه قاعده بلاش هيئه نقولها ونعاودها. ما يهمنيش في سي انور اللي نحترموه ولا في كمال السوسي اللي نحترموه. الهيئه الملعب التونسي قاعد بلاش هيئه مدير، بلاش هيئه. الراي العام ما يعرفش اللي هي بلاش هيئه. تو الملعب التونسي عنده 5 شهور بلاش هيئه. وقابلته انا كمال السنوسي قلت له ودي عامل بيرو راهو استاذ بلاش هيئه راهو ما يقف عليهم حتى واحد من اللاعبيه. ما يهمنيش انا انور حداد ولا غيره تيشد وهذه الهيئه تدخل الجمعيه يخدموها. شنو فما حد هذه؟ شنو جمعيه ما فيها حتى واحد كما الملعب التونسي؟ ما فما حتى واحد، ما فماش هيئه. ما يهمنيش انا في انور الاشخاص ما يهمنيش نحترمهم كلهم. انا شخص انا نقولها ونعاودها ونعرف معناها الملعب التونسي راهو نعرف شنو راهم يلموا بعضهم وشوفوا قد واش استاد. لازم الناس كل تلم بعضها، الناس كل قد واحده. خاطر هذه تصير تفرقه في الاحباء. والله يقول الاحباء انا وقت مشيت للخزنه دار والله ما ريت حتى واحد نقعد في الدار اللي يظهر لي. الاحباء كل جاوا غادي ولا لسانه حد. انا يظهر لي اللي نعرفهم اللي فريستا ديس جاوا السادسيه كلهم جاوا بهت دار. ما نكذبش عليك بهت وريت اللجنه وقتها ريتهم انا نعرفهم ناس قدم نعرفهم ناس نظاف ريتهم قدام انا وقتها ريتهم ناس نظاف وريت السادسيه القدم كلهم جاوا خزنه دار. شو اللي عندهم احباء لا فما احباء لا فما حتى شيء كلهم جاوا سنه حداد يحبوا التغيير يحبوا التبديل. وانا هذه قداش الشرعيه نتاعها تقع الهيئه هذه ما فهمش انا قداش يا اخي فات الموندان نتاعها قداش تقع الشرعيه نتاعها. واضح سي لسعد العام الجاي 2014 مازالت. واضح سي لسعد وشكرا على التدخل نتاعك. على كل اكيد ان شاء الله باش نعاودوا نتصلوا بيك ان شاء الله مره اخرى. تو نخليكم مستمعينا مع فاصل وبعد نواصلوا ان شاء الله مشوارنا في حريه سبور. حرية سبورت.
حرية سبورت. مرحبا بكم من جديد مستمعينا ومواصلين المشوار في حرية سبور اللي نحكيو فيها اليوم 100% على الملعب التونسي. نعاود نجدد ترحيبي بضيفي سي آية الله حليم. مرحبا بك من جديد. مرحبا بكم كل. بون قبل الفاصل سي آية الله كان حكى لنا على الجلسة الانتخابية، على ظروفها وعلى الجانب القانوني. كذلك تدخل معنا المسؤول السابق بالملعب التونسي سي الأسعد المغيربي. سي نجيب حامد، تعليقك على اللي كنا نسمع فيه قبل الفاصل. والله مروة مانيش باش نعلق، انا باش نعمل مداخلة، اسمح لي تعطيني شوية وقت. المرة هذه مانيش باش نكون محايد بكل صراحة، على خاطر انا بالنسبه ولو اني مش من حبايب الملعب التونسي باش نبداو واضحين، لكن انا ولد المنطقه وجمعيه الملعب التونسي جمعيه عندها فضل عليا، والجمعيه دربت فيها كورتيت. بالمناسبه نشكر عبد الرزاق بن شعبان القائد اللي عيطوله، اللي رمز في كرة اليد في الملعب التونسي، وكل الاجيال اللي لعبت كرة اليد في الملعب التونسي. علاش قلت لك مش نكون محايد؟ على خاطر اللي صاير توا في الملعب التونسي في باردو يمسني على خاطر الملعب التونسي وصلت الحالة بكل صراحة مؤلمة جدا. أنا باش نعمل المداخلة نتاعي علاش قلت لك باش نحاول نكون محايد، لكن باش نحاول نعطي رؤيتي الوضعية، بيسكو كي تبدا ان بو نوتر تنجم تشوف الأمور، يعني تراها بلو كلير، مش كيما إنسان يكون حسب طرف. اللي شفته اللي صار في الملعب التونسي هو تراكمات قديمة برشا. اللي صاير اليوم مش وليد الساعة، تراكمات قديمة، وكما قلت وصلت كما نقولوا الزنقه الهارب بالنسبه للملعب التونسي ولا حبايب الملعب التونسي. يعني مالوريزمون وضعيه صعيبه برشا، خاصه يعني من الناحيه الماديه. انا اللي نفهمه اللي السيد كمال السنوسي، ولو انه السيد هذا نعرفه انسان غيور على الملعب التونسي، خدم الملعب التونسي، هذا حد ما ينجم يشك فيه، لكن الطريقه اللي تسيرت بها الاداره نتاع الملعب التونسي في الظروف هذيك يعني باءت بالفشل. والإنسان مش عيب وقت اللي يعني يجتهد ويقوم بخدمة، خاطر ابريتو أي إنسان يمشي الجمعية ولا يبيرو ابريتو يعني سوسون دي بينيفول باش تخدم جمعيتك، باش تجتهد باش تحاول. يعني مش عيب وقت الإنسان يفشل ولا بيرو يفشل يعني يخرج من الباب الكبير. يعني ما ينجمش يكون الإنسان يعني صحيح 100%، ما نجمش لازم يتحمل القرارات اللي صارت والشيء اللي صار، ولو انه كما قلت لك هو ما يتحملش مسؤوليه كبيره، يعني خاطر جا في بيريود صعيبه برشا. المشكله في الملعب التونسي اللي سي كمال السنوسي مشكله ماديه، يعني وقت اللي جاء ما فماش امكانيات، الملعب التونسي اون بلان كريز. واكثر حاجه اللي قلبت برشا جمهور تاع الملعب التونسي هو تصريح ينسبوه للسيد كمال السنوسي ان سارتان طون، قال انا مستعد نبيع جزء من المركب باردو، يعني كان لزم الامر باش نخرجوا من الازمه هذي. انا بصراحه ما سمعتوش، ما قريتوش في صحيفه ولا في الاعلام، لكن المقربين الملعب التونسي ولا احباء الغيرون يعني قالت الحكايه هذي. من وقتها بدات المشكله. مشكله الملعب التونسي مروه، المركب القديم تاع الملعب التونسي برشا ناس ما يعرفوهاش هذايا، اللي توا باردو سنتر، كان على ذمه الملعب التونسي، ولا هو كونترا قديم عملوا المرحوم شادي نايفر وقت اللي كان هو رئيس البلديه نتاع باردو. كونترا نتاع هو صحيح تبع الدوله تبع البلديه العقار هذاك، لكن الملعب التونسي تستعمله 99 سنه وبعد يولي ملك الملعب التونسي. ان شاء الله معلومتي ما تكونش غلطه، لكن المعلومه الصحيحه اللي عندي اللي العقار هذايا مساحه 1650 متر في قلب باردو، كان في ملعب، كان في قاعه نتاع البوكس، يعني كان مركب. انا واحد من الناس لعبت فيه صغير وكورت فيه، وكان متنفس المنطقه كامله، يقع التفويت فيه اليبوك وقت يتباع اقل حاجه يعمل بين 2 مليار دوات و2 مليار دوات ونص. وهذين تنجموا ترجعوا في مارس التصريح ولا السيد محمد عشاب في صحيفه نسيتها حكى على الموضوع هذا بصفته هو كان رئيس السابق الملعب التونسي، يعني خاصه فتره 2004. سي محمد عشاب حكى يعني قال كيفاش قامت عمليه التفويت هذا بضغط من السلطات لفايت اشخاص معينه، تباع 920 مليون باش تبلي كومبلكس، باش ولا كومبلكس راكم مسكرين اشترى الحوانت، وضغط كبير على المنطقه نتاع باردو، حتى المتساكنين نتاع باردو فدوا خاطر مش بلاصتو، جا في ظرف خايب، خيب المنظر نتاع باردو. نقول لك بكل صراحه الحاجه الوحيده اللي باهي فيها هو المونوبري،
هذاك شربحوا منه الاهالي نتاع بارتو. المشكله اللي الملعب التونسي مشكلته ماديه، لكن اللي صار من بعد انا مش نقول لك ناخذ بلاصه واحد محب يحب الملعب التونسي. توا كان الاستاذ آية الله يحكي، انا سمعت التدخلات نتاعهم سواء الاستاذ انيس بن ميم ولا آية الله، حكيوا برشا قانون، وانا قريب برشا محبين الملعب التونسي قالوا لي يعني قالوا احنا ما يهمناش دخلوا ياسر في الامور القانونيه، كانه ولا ما نعرفش ولات اشكاليه قانونيه بحته، كانه بعدنا على الرياضه، بعدنا الملعب التونسي راهي جمعيه رياضيه، بعدنا على توسكي سبورتيف، يعني دخلوا ياسر في الامور القانونيه، وهذا حق مشروع. تو الاستاذ وقت يتكلم عنده مؤيداتهم عندهم، لكن انا حاجه بركه ما حبيتهاش نقولها بكل صراحه، نقولها للاستاذ آية حليمه وبحذايا، وجعتني برشا وقت الجلسه عامه تعملت في الشارع. صحيح من حقكم تعملوها، ونعرف ستيون بريوريتير، ووضعيه الملعب التونسي وصلت في نقطه اللي ما عادش ينجموا يصبروا، وحق من حقوقهم. انا تمنيت كانوا ينجموا يمشيوا نزل من نزل وياخذوا قاعه نتاع كونفيرونس دو بريس ويعملوا الجلسه نتاعهم. لكن بكل صراحه يعني اغلبيه الناس ومحبين الملعب التونسي وحتى اللي ايدوا في المكتب هذا وحتى اللي هما ضد مع التغيير، يعني الكلهم يعني الطريقه اللي صارت بها تاريخ الملعب التونسي كبير. الملعب التونسي راه خرجت برشا ملاعبيه يعني في مختلف الرياضات. الملعب التونسي مدرسه راهي. وقبل المروه انا ذاكر صغير الملعب التونسي صحيح كبر متهز تيتروات، لكن وقت تشوف الجينيور الملعب التونسي شامبيون تونيزي، كادير الملعب التونسي شامبيون تونيزي. وقت اللي كان عز الدين بزداح يذكره بالخير وربي يطول في عمره، وقت اللي كان عز الدين بزداح يعني يراني في الملعب التونسي نذكرها في لي جون، الملعب التونسي كانت مسيطره على الانديه الكبار، لكن مشكلتها كانت فرع على كابر، يوصلوا فرع على كابر ما يهزوش تيتر. لكن تويكا حاله مزريه، ومانيش باش نحكي فوت يا مروه برك، خاطر كي تشوف فرع كرة اليد قاعد يقاسي، وما دراك ما فرع كرة اليد في الملعب التونسي. وقت نسمي لك انا دقيش، وقت نسمي لك رياض الصانع، رمز كبير يعني في كرة اليد التونسية، ابن الملعب التونسي. يعني تشوف انت كالصغار قاعدين يتدربوا، تشوف ما فماش امكانيات جمله، وهذا ما يعاب على هيئه كمال السنوسي، هو تلهي باللا سيكسيون فوتبول جو دي بيان سينيور، والباقي كله ما فما حتى مسؤول يتبع، وحتى كان فما مسؤولين يعني ناس حاولت باش تجتهد وناس حاولت باش تعطي من عندها الفرع هذاك. ولذا نقول نغزلوا القدام تويكا حسب المعلومات اللي عندي توا. ان شاء الله الاستاذ باش يحكي لنا على اخر ما حصل واخر ما جد تويكا في باردو. من بعد اكيد ان شاء الله باش نسالوه على النقطه هذه. بون كان نحكيو على المشادات الكلاميه اللي صارت البارح واللي اثارت يعني جدل كبير. يعني هل يعقل انه معناها كل طرف يعني يتمسك يقول لك انا هو رئيس النادي، حتى انه كل واحد فيهم قال تو انا غدوه اللي باش نشرف على تدريب الفريق. يعني في الاخر الضحيه نتصور انه هو الفريق اللي باش يتشدد تركيزه، المدرب مع شكون باش يحكي. يعني لو كان تعطينا انت رايك. باهي انا باش ندخل توا للكلام اللي كان يقول فيه سي نجيب، ونحب نعقب عليه باشاره طفيفه صغيره معناتها مش نطول. بالنسبه للجلسه العامه اللي وقعت في الشارع واللي ما تليقش بجمعيه الملعب التونسي، موافقك سي نجيب، الجلسه العامه اللي وقعت في الشارع ما تليقش بجمعيه الملعب التونسي. لكن يلزمك تعرف يا سي نجيب، ويلزم يعرفوا الساده المستمعين اللي ما كان امامنا الا خيارين: اما ان نسلم في جمعيه الملعب التونسي وفي برنامج انقاذ الملعب التونسي، والا ان نتشبثوا بحسن تطبيق القانون وسير الجلسه العامه الانتخابيه. اخترنا الخيار الثاني اللي هو صحيح هي راهي جلسه عامه في الشارع، لكن نحب نذكر اللي وقع ايهام سيد والي تونس انه سيقع هنالك مشادات بين الاحباء، سيقع استعمال عنف، سيقع يعني خلاف كبير بين الاحباء. هي كانت المساله رمزيه هاي في الشارع، وراي ما كناش معدين، ما كانتش مخططه العمليه جات تلقائيه بحضور اللجنه المستقله وبدعوه من الاحباء. قالوا نحبوا توا الجلسه العامه، لانه كان مبرمج انها تصير في مؤخر شهر جانفي بعد الميركاتو الشتوي، بعد ما تزيد تتعمق ازمه الملعب التونسي، بعد ما تزيد تتعمق وضعيه الفريق. فكان امامنا خيار وحيد: ستنعقد الجلسه العامه وسننقذ الملعب التونسي. هذايا من حيث المبدا، وراو سيقع اجتماع بالاحباء بفضاء يليق
باسم الملعب التونسي، وراهي المساله رمزيه ما نعطيوهاش اكثر من قيمتها. رمزيه الملعب التونسي بامكانه ان يدعو الى جلسه عامه في افخم النزل وفي افخم الفضاءات. دونك خلينا نغزروا المساله الرمزيه نتاعها في اول انتخابات ديمقراطيه نسميها حسب القانون الاساسي لجمعيه الملعب التونسي وبعد ثوره وبالمرسوم نتاع 66. هذا الجانب الاول. اليوم سلمنا مقاليد جمعيه الملعب التونسي بصفه رسميه. في مقر الملعب التونسي جات الهيئه المديره الحاليه، اجتمعت بالاحباء بحضور اعلامي مكثف كما قلت لك، بحضور الاحباء الكل. وكان اليوم التسليم الفعلي والقانوني لمهام الهيئه المديره لانور السيد انور حداد لدواليب جمعيه الملعب التونسي. ما فماش حسب رايي انا زوز رؤساء، فما هيئه شرعيه تسلمت مقاليد الجمعيه ستباشر مهامها الفعليه منذ الان، منذ الساعه 1 بعد الزوال تسلمنا المهامنا بصفه رسميه. وسننظر الان في لم الشمل وسنجتمع بالاحباء باش نعطيهم البرنامج نتاعنا وباش نعطيهم برنامج الانقاذ. المساله صحيح سي نجيب ماهيش مساله قانونيه فقط، لاني انا كنت نخير من باب الحياء الرياضي انه الهيئه المتخليه اللي عملت مجهود واللي نكبروه واللي كما قال ما نجمش نقول لي سي كمال ما حبش يخدم الملعب التونسي، وما نجمش نقول للاستاذ انيس بن ميم ما عطاش للملعب التونسي، عطاه وخدموا. لكن تلك سنه الحياه وتلك سنه التسيير، ربما تنجح ربما تفشل، ربما تخدم خدمه كبيره والنتائج ما تمشيش معاك. اليوم نجموا نعطيو نفس جديد لجمعيه الملعب التونسي بهيئه جديده بروح جديده. قبيله سمعت التدخل نتاع سي الاسعد المغيربي، عنده الحق، لانه اليوم حشنا برجالات الملعب التونسي بولاد الملعب التونسي، راهم هما اللي باش يتلموا وهما اللي باش يعاونونا وهما اللي باش يوجهونا. راهو الملعب التونسي على خلاف كل ما قاع تداول ونسمع فيه الايامات، رانا في جمعيه عندنا انضباط، عندنا نعرفوا نقدروا مسيرينا، نعرفوا نقدروا اللاعبين القدامى، نعرفوا نقدروا الاسماء الكبيره في الملعب التونسي. مثالش كانوا قاع بعض التهاون في هذا الشأن، جينا باش نرجعوا نصحوا المسار الصحيح، نصحوا الثنيه نتاع الملعب التونسي. وشوف كل فريق تجي فترات ازمه، هي فتره ازمه وستمر. الملعب التونسي 4-5 سنين التالي كان يحتل مراتب باهيه، كان يحقق في انتصارات، كان في موقعه العادي والطبيعي. اليوم وقت اللي اهتز الصوره بتاعه اهتزت بسبب النتائج او بسبب ربما نظره في التسيير انا مانيش موافقها برشا، راهو تو يرجع للمسار ويرجع للسكه، وذاك مصير الكبار ما الا يرجع الى الطريق نتاعو. اليوم كما قلت لك وقع الانتقال الهيئه معناتها تسلمت الهيئه الجديده المهام نتاعها بصفه رسميه وما فماش تذبذب في الموضوع. استاذ عندي سؤال نسيته باش يعني نقطة مهمة برشا. سي نجيب سامحني خاطر من بكري يستنى معنا في التليفون نسمعوه ومن بعد نجم تسألوا. بون معنا واحد من هنا هيئة أحباء الملعب التونسي سي جمال، مرحبا بك. بك أكثر أختي. مرحبا سي جمال، لو كان تعطينا رأي هيئة أحباء الملعب التونسي في اللي قاعد يصير والله أختي تو اللي سمعته بكل واللي صاير بكل احنا إن شاء الله نقول المرحلة القادمة تكون افضل على مستوى النتائج وعلى كل شيء يتوفق الرئيس الجديد هذايا. هذا يبين مهمنا نحن، هذه المهمه بالنسبه للملعب التونسي. نحن همنا هو انقاذ الفريق مش الاسماء اختي والا الخصام بين الرئيس الحالي ولا الرئيس القديم ولا فهمتني. نحن نطلبوا نحن الهيئه نتاعنا نطلبوا من هيئه العباد باش نساندوا جمعيه على هذا الوضع فهمتني. وراهو الملعب التونسي اختي جمعيه عريقه كبيره برجالها باش واحد وهدفنا كما قلت لك هو يا سيدي يلتفوا العباد الكل حول الفريق فهمت. ما نحبوش جزء هذا مع الرئيس هذا ولا مع الرئيس الاخر، هذا نحن الهم نتاعنا الحباب كلنا. شكرا ليك سي جمال، شكرا ليك، شكرا على تدخلك. بارك الله فيك يا سيدي على الاستضافه. تفضل سي نجيب تنجم تسأل. سي جمال من أحباء عنده 50 سنه يحب الملعب التونسي، ما شاء الله. نعرفه شخصيا يعني بالحق من الناس الغايورين على الملعب التونسي ومن الناس بالحق اللي يحبوا الملعب التونسي يعني من غير حتى حسابات. نوجه له تحيه. حبيت نسال الاستاذ سي كمال السنوسي كان باش يقدم ديميسيون راهو من الاول، وكانت وقتها فما دي غارونتي فينونسي من عند السيد انور حداد. دونك اللي صار علاش من بعد صار هذا الكل؟ على خاطر ابارامون يعني سي انور حداد ابارامون نعرفش يمكن وعد باش يعطي فلوس باش يجيب فلوس باش يحل المشكل. في بالك مره الملعب التونسي عندك اكثر من 3 مليار دوات يعني عجز. يعني كي تقارنها بالميزانيه تاع الملعب التونسي سي نورم. هذا يجرني باش نسال الاستاذ باش نتعداو احنا نكونوا متفائلين. وبطبيعه الحال بويسكو هي جديده
بدات تخدم. نحن نتمناو لها كل التوفيق وان شاء الله تكون مبروك على عيط ملعب تونسي. باش نسال الاستاذ آية الله نقول له شنو البروجرام نتاعكم؟ كالي يعني فوتر بلان فينونسي سورتو، وخاصة شنو البروجي نتاعكم بالنسبة لي زوتر سيكسيون، يعني ثلاثة أسئلة. كرة القدم أكيد. فوالا دونك يعني البروجرام نتاعكم سورتو البلان فينونسي آية الله مهم برشا. خاصة وأنه سي أنور الحداد يعني يعد بالإصلاح والإضافة. باهي انا توا نحب اول حاجه نقولها في الاتجاه هذايا انه ما تنساوش اللي نحن كنا مده 6 اشهر معناتها كل الطاقات نتاعنا موجهه نحو نزاع انتخابي، وهذا شاهدتوه وشفتوه، وهذا الموضوع اللي جينا عليه. ما لقيناش وسيله تحاول لنا نتصلوا بالجماهير وباحباء الملعب التونسي حتى نعرضوا البرنامج نتاعنا، وهذا باش يقع في الايام القليله القادمه بحول الله، باش نتلموا بهم نعاودوا نقولها بفضاء يليق بالملعب التونسي وبعرقد الملعب التونسي ونعطيهم البرنامج نتاعنا. تو بالنسبه للعجز المالي اللي كنت نسمع فيه، راهو العجز المالي في الملعب التونسي راهو مش البارح البارح ولا عام ناول ولا اللي قبله، راهو مساله عندها 10 سنين المساله من اللي تولى سي جلال بن عيسى معناتها رئاسه الملعب التونسي وقبله، معناتها هذا تفاقم عنده برشا. كلهم ما نجموش نتعلوا بانه الوضعيه نتاع الملعب التونسي بسبب العجز المالي، راهو العجز المالي فيه حلول ونجموا نتحاوروا مع الدائنين، وهذا اللي باش نقوموا به بقدرة ربي في الايام القادمه، باش نتحاوروا مع الدائنين نحاولوا نخفضوا من هذه الديون، وهذه راهي مساله ما تهمش كان الملعب التونسي، كل الجمعيات في القسم الوطني وحتى الجمعيات الكبيره راهي تعيش عجز مالي معناتها، مش حاجه خاصه بالملعب التونسي. بالنسبه للبرنامج نتاعنا كما قلت لك عندنا حالات متاكده، عندك وضعيه الفريق في اسفل الترتيب ما يستاهلش. اول حاجه هي الاهتمام بفرع اكابر الملعب التونسي في كره القدم، وهذا نقولوه بصراحه. ومع الاصناف الاخرين اللي باش تتولى باش نعطيو رؤساء مثلا دي سيكسيون رؤساء الفروع فوالا سامحني، رؤساء الفروع باش يتولاو المهام نتاعهم، باش عندنا برامج نتاعهم وباش يتولاو مباشره المهام نتاعهم والقيام بالاصلاحات. ولذلك اول حاجه فما ليدونتيتي دو ستاد تونيزيان، فما هويه الملعب التونسي تمست الرفاهه في وسائل الاعلام، تمست بين الاحباء بهم، فما نوع من فقدان الثقه، فما تململ يقول لك انا مسؤولين الملعب التونسي لازم تتوفر مسيرين تتوفر فيهم روح المسؤوليه. بريتو رانا نحكيو على الملعب التونسي ماناش نحكيو على فريق نكره، راهو الملعب التونسي وبعراقته. اول حاجه نهنيهم انه ستعود الهويه الملعب التونسي برجال الملعب التونسي، باش نلموا الشمل، باش نتصلوا بكل اللاعبين القدامى، باش نكونوا لجان في هذا الاطار، لجان المتعلقه باللاعبين القدامى، لجان ربما بكوادر الملعب التونسي، لانه هنالك عديد من الكوادر في عديد المجالات ومن الاحباء الغيورين على الملعب التونسي اللي يحبوا يقربوا للفريق ويقدموا الاضافه في عديد المجالات. باش نعملوا بالطبيعه لجان حتى لجنه الاحباء باش نحاولوا نلموا فيها الناس الكل. هذا على الصعيد هيكلي، على الصعيد الفعلي والواقعي هنالك موارد ماليه متاكده جايبتها الهيئه هذه، وبالاتصال حتى مع المستشارين باش نحاولوا نخلقوا موارد جديده باش نجموا نجابوا المرحله اللي جايتنا. هذا كله باش يجي في اطاره باش نجتمعوا بالاحباء ونعطيهم البرنامج نتاعنا. حاجه نهنيهم فقط انه باش يكون برنامج يرجع العنوان الاساسي، نقولوا يرجع هويه الملعب التونسي، باش يرجع قيمه الملعب التونسي، وباش يرجع ابناء الملعب التونسي. لانه بصراحه وما نحبش في غياب ممثل عن الهيئه القديمه، ما نحبش نتكلم عن الهيئه القديمه احتراما مني لغياب احد اعضائها. اما اللي باش نقولوا انا توا فقط انه فما سياسه اللي يعتمدوها فيها غياب التواصل مع ابناء النادي، رغم اللي نقولها ونعاودها وقلتها. راهو سي كمال خدم وسي انيس بن ميم راهم خدم ومازلت متشبث بالكلام نتاعي، وراهو اليوم وغدوه بعد غدوه الملعب التونسي حشته بابنائه ومنهم الهيئه المتخليه. هذا هو معناتها. شكرا ليك سي آية الله، شكرا ليك على كل المعلومات اللي أفدتنا بها، اللي أهمها معناها أنه هيئة سي أنور الحداد بدأت تباشر في أعمالها ديجا من الساعة 1 بعد الزوال. على كل احنا تمنينا لو كان تدخل معنا سي كمال السنوسي ولا انيس بن ميم باش هكاك نعطيو الحق للطرفين. ان شاء الله اكيد ان شاء الله يتدخلوا معنا في فرص قادمه. سي نجيب عندك ما تضيف ابارامون؟ حبيت نشكر الاستاذ آية الله. بون كيما قلت احنا تمنينا الاستاذ انيس بن ميم يكون موجود معنا، هما الزوز ولاد الملعب التونسي. يعني آية الله انا نعرفه بالكدا، عائله نتاعو رياضيه ما تنساش، يعني عمو
عبد الحليم حلايم كان حارس ملعب تونسي شهير، نجيب حلايم كيف زاده يعني بو زاد كيف رياضي يعني في النخبه كان في العاب قوى، عنده ريكور زاد دو تونيزي في ال 400 متر، كان اللي ما يعرفوش عمل حبيب ربي يفضله بالحق يعني ايت الله يعني من شاب طموح يحب الملعب التونسي. بربي سامحني نجيب، انا راني برشا بحباب الملعب التونسي ما يعرفوهاش. لعبت 10 سنين في اصناف شباب، لعبت مع اسامه سلامي، لعبت مع الاسعد الدريدي، لعبت مع انيس العياري، مع انيس بوسعيدي، مع اسماء تألقت. راني صحيح ما خلطتش فريق الاكابر، كان توجهي ربما في الدراسه وما كنتش لاعب كبير بصراحه نقولها، لكن كنت ولد الملعب التونسي موجود. انيس بن ميم زاد كيف ما تنساش، زاد محب غيور الملعب التونسي، شاب كيف زاد طموح، عطاه برشا. الوالد نتاعو خاصة ما تنساش، الوالد الاستاذ ديجا انيس كان معنا سي انيس بن ميم يعني قبل كيف انا حاجة اللي عجبتني اللي بالحق يعني وقت تشوف الاستاذ يعني رفعت اخلاقه، يعني الطرف الغايب مش موجود، يعني ثمن جهود نتاعهم كما قلت لك، ناس خدمت يعني بالحق. انا حبيت، انا اللي صار هذه الكل ما حبيتوش يصير، حبيت بكل صراحة يعني سي لا كويزين انترن تاع الملعب التونسي، ما حبيتش تخرج برشا الاعلام. بربي سي نجيب باش نقول لك، انا ربما نفاجئكم ونقول لكم راهو الايامات الجايه القليله القادمه ربما تجيب تفاصيل تتعلق بتوافق بين الهيئه القديمه والهيئه الجديده، حتى توافق اخلاقي، توافق ادبي. راهو الملعب التونسي كبير ومسيرين ومسؤولين، ومستحق الرجال ومسيرين ومسؤولين. هذا لازم يعني الكل يتكاتفوا من اجل مصلحه الفريق اكيد. خاطر كما قلت لك الملعب التونسي راه ما ينجمش يكون بعيد، يعني على الواجهه ما ينجمش يكون بعيد. فريق الملعب التونسي يعني الكريان سانتان اكيليبر في البطوله، فريق كما شفتوا في يعني نحكي كرة قدم يعني حتى في الأصناف الأخرى، لكن خاصة كرة قدم فريق كان يمد خاصة في الشبان. يعني شفنا بالحق ملعب تونسي يلزم ولاد الملعب التونسي. انا نقول نداء، ونعرف برشا في باردو حتى بعد على باردو يعني يحبوا الملعب التونسي وغيورين. نقول لهم حاجه بركه، يعني التفوا على الجمعيه نتاعكم، عاونوا الجمعيه نتاعكم، ساندوا الجمعيه نتاعكم. يعني مش معقول الملعب التونسي كان تشوف مقابلات نتاعو تلقى 100 متفرج و150 متفرج، اشتراكات يعني براتيكمون ما فماش. يعني شوفوا برشا يعني محبين الملعب التونسي يطالبوا بالنتائج ويعاركوا، ونشوفهم يعني سون تري اكزيجون، لكن هما ما يقصلكش حتى تسكر باش تمشي تتفرج في الملعب التونسي. ولذا انا نداء يعني لبنان الملعب التونسي الغيورين، هذا يبيرو جاي يخدم، رجالات الملعب التونسي موجودين، كبارات الملعب التونسي موجودين، الناس كل تقف على خاطر الملعب التونسي عندها فضل عليهم، مش هم عندهم فضل على الملعب التونسي. يرجعوا شويه جميل الجمعيه هذيا اللي عرفت بهم، اللي عرفتهم، اللي خرجوا على الساحه، شافوهم في الاعلام، شافوهم في الساحه الرياضيه، يرجعوا شويه جميل. يعني الجمعيه هذيا انا نتمنى لهم كل خير، وكما قلت لك انا عندي محبه خاصه للجمعيه هذيا في قلبي، وجمعيه بالحق يعني مدرسه تربويه واخلاقيه. بالمناسبه نحب نشكر خويا منتصر اليزيدي اللي كان برشا بفرع كرة اليد، ولو انه بعد شويه لكن في وقت الازمات على الملعب التونسي كان ديما موجود. نبعث له تحيه وقاعد يسمع فينا. ان شاء الله اكيد حلقه ان شاء الله لكرة اليد بالملعب التونسي. على كل ان شاء الله احنا نتمناو كل التوفيق لهيئه سي انور الحداد، ان شاء الله تحقق الاضافه للملعب التونسي ويرجع للمجد ان شاء الله. شكرا لك مره اخرى سي ايت الله على حضورك معنا، شكرا لك سي نجيب على تعليقاتك، كذلك نشكر كل من سي الاسعد المغيربي وسي جمال على تدخلاتهم معنا. انا ما بقى لي كان باش نقول لكم اجمل تحيات مروشير من وراء الميكروفون وسليم من وراء الكونسول. في الامان.